مساء الخير عليكم جميعا. حابة أرحب فيكم في أول حلقة من برنامج حكاية. في حكاية بتتعرفون على قصص وحكايات مرت في حياة ناس تحبونهم وتتابعونهم، لكن بتشوفونها بشكل ثاني عندنا. وعشان تعرفون مين ضيفتنا الأولى تابعوا هذا التقرير. أجمل شيء ممكن يصير للإنسان إنه يحول شغفه لعمل، وهذا اللي سوته نورة اليوسف لما فتحت حساب أين أنا قبل 3 سنوات. الحساب مختص بالسفر وكل ما يتعلق فيه من وجهات مختلفة محلية وعالمية ومعلومات عنها. سفراتها تعطينا أفكار لوجهات جديدة وأسلوب مختلف للسفر. بعدها تطور المشروع من مجرد حساب في السوشيال ميديا إلى شركة تنظم رحلات سياحية داخلية وخارجية بأجواء جميلة وبسيطة. باختصار، نورة من الشخصيات المؤثرة اللي ساهمت في تغيير مفهوم السفر عند الكثير من الناس. رحبوا معاي في أول ضيفة من ضيوف برنامج حكاية، نورة اليوسف أو أين أنا. هلا والله وسهلا. هلا فيك، كيفك؟ شو أخبارك؟ والله الحمد لله، سعيدة جدا بوجودي معاكم اليوم، وشكرا لأنكم خليتوني في أول حلقة، هذا الشيء يسعدني كثير. احنا كمان متحمسين اننا نعرف حكاية وقصص خلف رحلات أين أنا. بس أول شيء بعرف أيهم أقرب لك لما أقول لك نورة أو أين أنا؟ والله كلهم الاسمين بالنسبة لي صاروا يعني شيء يعني لي، فكثير ناس تناديني أين أنا وأنا أتمشى عادي، إذا سمعوا صوتي ولا عرفوني فينادوني أين أنا. تعودت خلاص، صار اسم يعني لازم أجاوبه، فكلهم بالنسبة لي يعني يعنون لي. طيب لو قلنا نبي نرجع لبداية أين أنا، وش الشيء اللي خلاك تفكرين في هذا المشروع أو إنك تفتحين سناب شات بابليك؟ شوفي، أنا كنت يعني دائما أشارك تجاربي، وإذا رحت مكان أو سافرت مكان أحب إني أرجع وأعطيهم أنا وش سويت في هذا المكان، يعني الأهل والمقربين لي اللي حواليني في دائرتي. فكنت دائما إذا رحت مكان لازم أرجع أسوي لهم لستة. تعرفين أيام أول لستة السفر، لستات، لا وبعدين بالإيميلز يعني أيام الإيميلات. يعني أنت من الناس اللي كنت توزعون لنا هذه اللستة؟ أنا كذا كنت أسوي لستة، مثلا رحت البلد الفلانية، شوفوا لازم تروحون كذا، ولازم هذه المطاعم، ولازم هذه الأماكن، وانتبهوا مثلا من هذه المعلومات في هذا البلد، فكيف تتعايشون خلال تجربتكم. المهم إن صاروا الناس يحبونها. بعدين لما جاء عالم السناب شات، كان طبعا عندي سناب خاص، وكنت كل ما رحت مكان أبدأ أسوي أو أعيش جو أنا الشخص الرحالة اللي بشارك معاكم تجربتي، وأبدأ أتكلم عن المكان وكأنه اللي يتابعني ناس كثير. فاللي حواليني قالوا لي نورة ترى مرة حلو، يعني ليش ما تفتحينه وتصير بابليك؟ فاكتشفت إنه هذا المحتوى أو هذا النوع من يعني المعلومات الناس تحبه ويحبون إنهم يعني يعرفونه. فقررت اني افتح السناب شات واخليه بابليك واشارك المعلومات اللي اصلا انا احب اشاركها مع الناس اللي حواليني للناس كلها. طيب هل اختلف طريقة سفر نورة قبل أين أنا وبعدها؟ لا أبدا، صراحة طريقة سفري هو نفسه، يمكن صرت أحرص أكثر على أني أبين المعلومة عن المكان اللي أروح له، لكن أنا من يعني شغفي هذا ومن بدايتي ومن يوم ما بديت أنا أصلاً أسافر وأروح وأحب أستكشف، وأنا طريقتي في السفر هي نفسها، فما أحس أنها تغيرت. أوكي، طيب أنت غالباً هل أنت اللي تخططين سفراتك أو يكون في يعني حوالينك ناس يخططون؟ شوفي أنا لا، أنا أحب إنه أنا أخطط، لكن دائماً أحرص على أني آخذ معلومات، عرفتي، من اللي حواليني، من الناس اللي جربت. مثلا في ناس سبقوني لهذا المكان، أروح أحب أدخل مثلا على صفحاتهم، أبدأ أبحث في الإنترنت، فأحب يعني أشوف تجربة غيري، وفي نفس الوقت أحب برضو أخلق لنفسي أنا تجربتي الخاصة وأنقلها بطريقة مختلفة. طيب لو يعني احنا شفنا لك سفرات أحيانا كنت تسافرين لحالك وأحيانا سفرات مع أهل وصديقات وكذا، لو خيروكي أو أيهم اللي أنت يعني صراحة
تستمتعين فيها أكثر. في ناس تقول لك لا أنا أميل للرواق وما يكون عندي شايلة هم إن مخططات ناس ثانيين، أنا أسوي مخططي وأمشي عليه على كيفي. وفي ناس يقولون لك لا يعني جنة من غير ناس ما تنداس. فأنت من أي فريق؟ شوفي أنا صدق جربت اثنين، يعني سافرت لحالي تماما لحالي، يعني عادي أروح مطعم وأدخل على المطعم وأقول لهم for one person ويستغربون يعني وش اللي انت لحالك. مطعم مثلا يكون فاين دايننج واقعد مع نفسي عادي استمتع وانبسط، لكن يعني هذه لها اوقات معينه، اني اروح لحالي اسافر واستكشف واحس انها اسهل بالنسبه لي، لانه خلاص وقتي لي لحالي ما اعتمد على احد ثاني معي. لكن في المقابل السفر كمجموعه له طعم ثاني، يعني حلو انك تسافرين مجموعه. في بعض الاحيان على قولتك الجنه من غير ناس ما تنداس، فعلا تروحين مكان يكون عادي بس لان المجموعه هي اللي خلقت جو للمكان. تروحين مكان مثلا المرافق السياحيه او الاماكن والتسهيلات للسائح ما هي كثيره، او مثلا السكن ما هو مره مناسب، بس لاننا مجموعه ورحنا مع بعض وسوا تصير التجربه مختلفه. فصراحه تعتمد، وانصح يعني الناس تجرب اثنين، تجرب انها تسافر مع مجموعه وتجرب برضو تسافر لحالها، لان السفر لحاله يبغى له جرأة، يبغى لك تكونين يعني عادي تتحملين انك تروحين لها، بس كل شخص يعني قابلته وسوى هذا الشيء اشوف انها تجربه مختلفه. طيب تحسين السفر سواء لحالك او مع مجموعه هل تحسين انه اضاف شيء لشخصيتك، تغير فيك شيء؟ والله صراحه يغير. لما تبدين تقابلين اشخاص مختلفين يسافرون معك، تبدين يعني تعرفين كيف تتعاملين مع الاشخاص. في اشياء مثلا تصيرين خلاص تبدين تتغاضين عنها. انا حسيت اني هديت مثلا عن اشياء معينه، عرفت ان في اختلاف ترى في الشخصيات، ومو بكل احد يمشي على مثلا زي مزاجك او زي هواك انت، فلا بد انه يكون في يعني تحاولين خلاص تتساهلين في بعض، او مرونه بالضبط، انك تتساهلين في بعض الامور. طيب الحين احنا تكلمنا عن السفر مع مجموعه، لكن غالبا احنا كنا نتكلم عن السفر مع مجموعه صاحبات او اهل. انت سويتي شيء ثاني، انت كبرتي اين انا وسويتي شركه ونظمتي رحله لناس غرباء اول مره تسافرين معهم. صح. حكينا في حكايه عن هذه التجربه. فعلا كانت يعني هذا كان هدفي من البداية. يعني لما بديت سناب شات والإنستغرام حق أين أنا، يعني دخولي في السوشيال ميديا الهدف منه كان أنه أبغى هذا الشغف يتحول إلى يعني عمل، أو حتى يعني هذه كانت فكرة من أول ما بديتي؟ هذه فكرتي من البداية. يعني أنا كنت أبغى أشتغل على شيء أنه يتحول هذا الحساب إلى شغل أو إلى عمل أو إلى شيء أنا أحس أنه أقدر منه أقلب شغفي إلى عمل. فكثير كانوا حتى يعني ينتقدون إنه لا نورة ليش ما أنت قاعدة تتعبين بالسوشيال ميديا وقاعدة تحطين محتوى، فليش ما قاعدة تدخلين منه دخل؟ إعلانات بالضبط. كنت دائما أقول لهم أنا بالنسبة لي يعني مو بهدفي إني أبغى أدخل من الإعلانات، ولا هو بهذا يعني شيء أنا ضده. لا، كل من يعني إنتاج هذا النهج يبغون مثلا يصير السناب شات او دخولهم في السوشيال ميديا مصدر دخل لهم عن طريق الاعلانات، انا ما اختلف فيه، ولكن ما هو هذا هدفي. هدفي كان ابغى انقل المحتوى الى شيء فعلا يستفيدون منه الناس. فلما شفت الناس حبوا اين انا وحبوا المحتوى وحبوا طريقه سفر اين انا، شفت انه ليش ما انا اصلا اشارك هذه التجربه معاهم واصير انا انظم رحله مع هالناس اللي قاعده تتابعني. ومن هنا بدأت أول رحلة سويتها، كانت في مارس 2020. كانت فعلا مع أشخاص ما أعرفهم، وكانت للمغرب. استمتعنا فيها كثير. صدق إنها كانت خطوة صعبة بالنسبة لي، جريئة، وخاصة إنه المغرب كانت أول مرة أزورها. فتخيل إنك أنت يعني تخيل إنك تروحين مكان بلد جديد بالضبط، أول مرة جديدة. أروح له مجموعة ناس ما أعرفهم، فما تدري وش ممكن يطلع لك. لكن الحمد لله يعني كانت رحلة ناجحة. تعرفت على يعني أفراد الرحلة وصاروا الآن أصدقاء مقربين. وأحب أقول لك من يوم ما بدت الرحلة إلى اليوم وعندنا جروب واتساب ما زلنا على تواصل وسوالف دائما. فجدا سعيدة بالتجربة وأتطلع حتى لتجارب ثانية.
طيب إيش تتوقعين الخطوة الثانية؟ هل هي حتكون رحلة أطول أو رحلة أبعد، أو إنها رحلة يدخل فيها كابلز مثلاً، لأن رحلتك الأولى كانت بس بنات للسيدات؟ إيه. فإيش حتكون الخطوة الثانية؟ شوفي الأفكار هذه أكيد موجودة، ولاحظت يعني العنصر الرجالي شوي زعل علي إنه لا ليش ما تسوين لنا شيء. فأتوقع يعني إن شاء الله واحدة من الخطوات اللي راح نسويها في المستقبل إن نفتحها أكثر ويصير في برامج متعددة بحيث إنه ممكن نغطي شريحة أكبر من الناس. فهذه الأشياء موجودة. يمكن وقفنا شوي موضوع الكورونا والأزمة اللي مرينا فيها، فالآن أكيد إن شاء الله مع الوقت راح نمشي على الخطط اللي كنا حاطينها. طيب في سؤال أتوقع إنه تكرر عليك كثير في السوشيال ميديا. إيه؟ أنتِ موظفة. إيه؟ فكيف تسافرين هالكثر؟ صح. فعشان نجاوب الكل إيه. أتوقع إنه سؤال فعلا من أكثر الأسئلة اللي تجيني. ويمكن أنا ما أشارك حياتي الخاصة صراحة مع الناس، ومركزة مرة على محتوى أين أنا وإنه سفر واستكشاف، لكن والناس ما تشوف حياتي الخاصة فما يدرون وش اللي قاعد يصير. أنا فعلا عندي وظيفة يعني منفصلة تماما عن عالم أين أنا، واللي أسويه إنه أنا أخذ إجازتي السنوية. يعني عندي عدد أيام معين أحب أشبكه مثلا في إجازات رسمية، أشبكه بويكند وأبدأ أستغلها في السفر. فالناس يشوفوني أسافر كثير، بس هي كل إجازة أنا أخذها أحب أستغلها بسفرة. فعشان كذا الناس يمكن تشوفني أطلع كثير أو أخذ إجازات كثيرة. يعني هي إجازتك السنوية بس أنت تسوينها بذكاء يعني. تقريبا. إيه بالضبط. أستغلها يعني أستغلها. طب حلو يعني. وهذه فعلا يعني المفروض ان الواحد بدل ما ياخذ اجازته في الصيف بس شهر كامل ورا بعض، إيه؟ فانه انا اقسمها، تقسمينها إيه؟ وتروحين في مواسم مختلفه وتجربين اماكن في اجواء مختلفه. فحبيت الفكره صراحه. طيب بما اننا الحين يعني ما نبي نقلب كثير المواجع على الناس، بما اننا في زمن الكورونا وما في كثير رحلات، ما نقدر نطلع رحلات دوليه، خلينا نرجع للمحلي شوي. أنتِ في هذه الفترة يعني زرتي أماكن كثيرة في السعودية. إيه؟ يعني نشطتي فعلا أو تنفس السعودية تنفستيها مضبوط. صح. فنبغى ناخذ منك إيش أكثر بلد أو مدينة زرتيها هنا لفتت انتباهك أو ما توقعتي أنها تكون بهذا الجمال؟ شوفي كل منطقة صراحة زرتها في خلال هذا الموسم كنت أقول الله أنا ما قد شفت شيء زي كذا. ما توقعت إنه وش التجربة الثانية اللي بتجي وأحس إنها بتغطي على هذه التجربة. فكنت أنبهر في كل منطقة صراحة زرتها. توني راجعة من تبوك، يعني جدا جدا استمتعت بالرحلة. التضاريس المختلفة، الأماكن اللي زرناها من بحر وجبال، يعني لما أروح هناك أقول يعني هذا كله موجود عندنا، لدرجة إن حتى التعليقات اللي تجيني كانوا يقولون أنتِ وين؟ أنتِ في السعودية؟ أنتِ وين؟ صور وادي الديسة شفتي؟ كانت شيء يعني الفيلم. كان شيء من الخيال صراحة. نفس الشيء لما رحت أبها وجبال السوداء والضباب اللي يدخل، تجربة الكرفان، تجربة يعني كانت صراحة ما أدري. أنا صراحة انبسطت، حسيتها فرصة جدا جميلة هالفترة إننا قدرنا نروح نستكشف السعودية، ويحمسني إني أرجع مرة ثانية أبغى أشوف مناطق ثانية. بالنسبة طيب. لي صراحة استمتعت جدا. تعرفتي على مناطق السعودية، هل أنت بكي تعرفتي كمان على أكلات، يعني ذقتي أكلات جديدة مثلا في الشمال في الجنوب ولا؟ لا بالعكس، أنا تعرفيني أموت على التجربة، أجرب أي شيء ما عندي أي مشكلة. أي شيء عادي يعني. صدق أحب أجرب أي شيء غريب من هالمنطقة مثلا اللي قالوا لي والله هذا أكلهم عادي، أحب أجربه وهو أصلاً أحد الأشياء اللي أركز عليها في سفراتي. إذا رحت مكان أحرص على أني أشوف وش أكلتهم مثلاً الشعبية، كيف يسوونها، وش طريقتها. نوع من صراحة المعلومات اللي تكتسبينها في الرحلة أصلاً. طيب وش أكثر شيء عجبك في الأكلات المحلية؟ خلينا نقول شيء جديد ذقتيه في رحلاتك مؤخراً. ما هو جديد، بس مثلاً يوم رحت الطايف ذقت السليق، هو مختلف عن السليق اللي احنا نسويه هناك. السليق الطايفي يسوونه باللحم. باللحم صدقيني أول مرة أعرف. فكان والله مميز يعني بالنسبة لي، حبيته. لما رحت الجنوب وأكلت الحنيذ برضو يعني لا يعلى عليه. التنوع هذا صراحة جدا جميل، فدائما أحب إني أجرب. طيب لو قلنا الحين إحنا نتكلم في الأكل وكذا، غير خارج السعودية، وش أغرب شيء أكلتي؟
أغرب شيء أكلته، أكلت تمساح. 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 اي والله. كنتوا جوعانين ولا شو الوضع؟ لا صراحة، ولا حتى كان عندنا مشكلة، بس كنت في كينيا ودخلنا مطعم، وهذا المطعم مشهور يعني شواء اللحوم، فجميع انواع اللحوم اللي ممكن تخطر على بالك. كنت تعرفين انهم بيقدمون لك لا ما تمساح؟ كنت ادري صراحة. فهو شلون طريقته؟ يبدون يجيبون لحوم، وكل مرة يقول لك هذا كذا، هذا لحم الكذا، هذا لحم المدري زي ايش. البرازيلي عندنا هنا تقريبا اي كذا، اللي تقلبينه وتحطين خلاص ما عاد ابي اكل ولا ابي اكل. فجاني قال لي كروكودايل، قلت كروكودايل؟ يلا اوكي بجرب. وجربتها. طعمه صراحه كنا دجاج عادي يعني، طبعا انا بس عشان ودي اجرب شيء غريب، ما اقدر اقول لك الله لذيذ وباكله مره ثانيه، لا هو بس فقط للتجربه. وصراحه تجربه حلوه يعني، اضافت لي شيء. صراحه اي يعني انا احس انها من الاشياء اللي مستحيل انساها في حياتي، اني ما اكلت تمساح. لا انا ما اوصل لمرحله التمساح، ما احس. لا عادي يعني. عادي جدا. طب وش الشيء اللي ما تاكلينه ومستحيل تاكلينه؟ بتستغربين مره. الشيء اللي ما احبه، ما احب الجح. حرام عليك. تخيلي في الصيف ايش تاكلين؟ ما ادري والله صدق ما احب الجح، وكل يستغرب يقول لي ما تحبين الجح؟ اقول له ما اقدر. ماكله تمساح شفت شلون التناقض؟ يعني يا حياتي الجح ما ادري بيبرد علينا في الصيف. تناقض عادي. بس الظاهر ما ادري في موقف منذ الصغر الظاهر اثر علي وخلاص ما عاد صرت اقبله. يبينا نبحث اجل بس ماني من النوع ترى اللي مره يعني دقيقه في الاكل، يعني احب اكل كل شيء، لكن سبحان الله الجح ذا اللي بس مو موضوع حساسيه يعني. لا ما عندي مشكله. بعد ما زرتي هذه المناطق في السعوديه سواء في الشمال او في الجنوب، ايش اللي ينقص سياحتنا الداخليه؟ شوفي البلد صراحة مرة غني بالمقومات السياحية، يعني عندك تراث، عندك تاريخ، عندك طبيعة، وعندك الناس نفسهم، فكل هذه الأشياء صراحة تجذب السائح. لكن فعلا يمكن اللي ينقصنا، إذا بقول ينقص، يمكن بعض التسهيلات السياحية، نتكلم عن بعض تطوير المرافق نفسها السياحية، وجود مثلا معلومات للسائح كيف يوصل لها، كيف يروح لها. السكن يعني من الاشياء اللي حسيت كثير اواجهها كصعوبات لما اروح لهالمناطق، انه وين اسكن فيه او وين اروح. ممكن يكون خيارات السكن جدا قليله، فاللي اتوقعه ان شاء الله وابغاه يتغير يمكن في المستقبل، انه يبدا يصير في خيارات اكثر للسكن، يبدا يكون في اشياء تساعد السائح اكثر على انه يعيش تجربه مختلفه، او تجربه ممكن تكون زيها زي أي بلد سياحي في العالم. وإحنا ما زلنا صراحة في البداية، يعني إذا بنحكي عن البلد وتوجهها السياحي هو أحد أهم يعني الموارد اللي قاعدة تفكر البلد إنها تحطها كمورد أو دخل للدولة. ف طبيعي أو شيء مهم بالنسبة لنا إنه هذا القطاع يبدأ يتطور، وإحنا ما زلنا في البداية، فيبغى لنا نصبر. صراحة مبشرة. إيه والله شوف، أنا شفت يوم قاعدة أقول لك إنه إذا رحنا سافرنا كجروب تبدين تنسين كل شيء. أنا هذا اللي صار معي، يعني نروح جروب وننبسط ونستانس في المكان، فننسى بعض الأشياء هذه. البحر مثلا، يوم رحنا للبحر والله إني نسيت كل شيء، خلاص مجرد ما دخلنا البحر تنبسطين وتستانسين إنه هذا الشيء موجود عندنا، فيغطي على أشياء ثانية. يقولون الشعاب المرجانية في البحر الأحمر شيء غير خيال، يعني صدق شيء رائع، من أجمل ما رأيت، صدق من أحلى البحار اللي زرتها في حياتي. يلا إن شاء الله لنا رحلة قريبا مع أين أنا. إن شاء الله إن شاء الله. طيب علمينا رحلتك القادمة الداخلية وين؟ في كذا وجهة صراحة أنا في بالي ودي أزورها، يعني ودي أروح الجازان، ودي أروح الحايل، ودي أروح فوق الحدود الشمالية، فهذه كلها الآن في الخطة إن شاء الله. بس لين الحين ما قررتي؟ ما بعد صراحة قررت، فما زلنا ندرس يعني الخيارات. طيب عشان نعطي الناس أمل أن الرحلات الدولية إن شاء الله ترجع قريباً، فكرتي وين تكون رحلتك الدولية الأولى بعد فتح الطيران الدولي؟ صراحة يعني في بلد مرة ودي أروح لها، يمكن اللي يتابعوني دائما يدروني ودي أروح لها، ودي أروح الفلبين.
فلبين؟ اي عاد انت تتكلمين اموت على فلبيني. الشعب الفلبيني أعطيني واتكلم. كلمتين فلبيني لا كذا تكفى نورة، لا تحرجيني. ليش؟ عشان يشوفون المواهب اللي عند أين أنا. لا تسمعونها ان شاء الله لين سافرت. فاي الشعب هذا يعني احبه واحسه شعب جدا لطيف، فودي اروح البلد لان البلد عندهم يعني طبيعه وعندهم اماكن يمكن الناس مو كثير ناس تعرفها، فهو احد الوجهات اللي صراحه ودي اروح لها مره. ما توقعت صراحة، توقعت انك تعطيني شيء في اوروبا، ما توقعت شرق اسيا ابدا. إيه لا دائما لا. اين انا عكس التوقعات. اقول لك ودنا نجيب شيء يحس يعني مختلف دائما عن اللي الناس متعوده عليه. طيب في ختام حكينا عن السفر كله، سؤالي يمكن يكون إنشائي شوي بس يهمني أعرف نظرة نورة اليوسف وأين أنا في موضوع السفر. في ناس تقول أنا لما أسافر أنا أمثل نفسي وأهلي وبيئتي، في ناس تقول لا أنا أمثل أكثر، يعني عندهم إحساس أنه أنا أمثل وطني. فأنتي من أي فئة؟ والله شوفي أحسها يعني لابد انك تمثلين بلدك، لان في النهايه انت رايحه تبغين تعطين صوره حلوه عن المكان اللي اصلا انت تنتمين له. فيهمني انه على الاقل تكون صوره البلد جميله عند الغير، يعرفون انا من وين ومن وين جايه، وهذه اصلا برضو تعكس بيئتي والناس وطبيعتي وانا مين. فاذا قدرت اعكس صوره حلوه لي أنا شخصياً أكيد إنها راح تعطي الله يخليك، فأكيد إنها راح تعطي يعني صورة حلوة عن البلد. طيب ختاماً حابة أشكر نورة على تواجدها الجميل معنا، ما حسينا بالوقت وأضم صوتي لها. السفر متعة كلنا نحبها ونتمنى أن وقت السفرة يكون طويل، لكن هي عبء علينا، مو عبء أنه جزء مسؤولية. مهم، مسؤولية نحطها أن إحنا مسؤولين أننا نمثل بلدنا ومسؤولين عن الناس برا كيف يشوفون السعوديين. فزي ما قلت وأعيدها مرة ثانية، نورة خير من يمثل السعودية في الخارج وفي الداخل، وأتمنى أنكم استمتعتوا في هذه الحلقة وتكون حلقة خفيفة وظريفة وأفادتكم بجانب آخر في نورة تعرفتوا عليها خلف الكواليس. شكرا لكم والله، شكرا، أنا سعيدة جدا لهذا اللقاء.